الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا وقرآنا فرقناه إذا قرأته على الناس على آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرجون يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان ربنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق أنزلناه
وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى
تجاهر بصلاتك ولا تخافت بها ولا تجاهر بصلاتك ولا تخافت بها بين ذلك سبيلا قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك هو ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق الذي علم بالقلم علم الإنسان ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان صدق الله العظيم.